والله العظيم انا درت شوية سياسه، قسما عظما. درك انا نفتخر باللي كان جزائري. لماذا؟ لانه قرارات رئيس الجمهورية السي عبد المجيد تبون كانت قرارات في محلها نهار قرر يقطع العلاقات مع المغرب. شوفه، هما عندهم على كل حال des données اكثر منا. حنا راك تشوف واش راهم يديروا لنا في ال sport برك، في ال sport ما حبوناش الخير. Imaginez نتايا حركة ارهابية اسمها le MAK حبت تدي منطقة استقلال منطقة القبائل هكذا، ويساندوا فيها ويديروا لنا غير المشاكل، يساندوا في الكيان الصهيوني ضد الجزائر، فهمتني؟ Imaginez ما عندناش رئيس اللي عنده نظره استشرافيه، باقي ياكلونا اكثر. اليوم الحمد لله، الحمد لله، finalement انا قلتها البارحه، كريم شيخ، واش قلت لكم؟ صح. انا كي تكلمت على كاس افريقيا، واش قلت لكم؟ قلت لكم مسالة حياة او موت للقجع. ما يقدروش يورغانيزيو la CAN، ما يديوهاش بشتى الوسائل. ودرك حكيم، يعني زعفت من قبيله، زعفت، هدرت واش هدرت، بصح كي قلت كانت خيانه، ياك انا نشك في هذا، ما ماشي امور اللي فهموها بعض الاشخاص. انا غاضني الحال parce que الدور الاول كنا ممتازين، brusquement ولينا ماشي هذاك الفريق الوطني. D'ailleurs سمعت محرز واش قال، سمعت بونجاح واش قال، سمعت موندي واش قال، قالوا كاع باللي qu'ils étaient plus forts. Donc quelque part l'analyse تاعنا elle est juste. Donc هادو المغاربة يوصلوا لنا حتى les journalistes باش يزيدوا يعتقلوا les journalistes وينحوا لهم les téléphones. C'est pas une provocation هذه، لكن انا ما نخافش والله غير عندنا يعني الحمد لله الجزائر قوية برجالها وبمؤسسات تاعها، ما تخافش عليهم. حبيت برك نولي لهذا Les déclarations الاخيره. ماشي les déclarations حكيم، انا خلاص خرجت من الرياض. انا باش تشوف انا كي زعفت، زعفت parce que غاضني الحال نخسروا بهذا المايا. قلت لك انا نشك في هذه المقابله، شك رياضيا، بالك يفهموها الناس حاجة اخرى هكذا. انا حبيت نقول والله العظيم حكيمة من صميم القلب، الحمد لله كي ما ربحناش. يا اخي من قبيلة critiqué، من قبيلة j'ai critiqué. نقول لكم الحمد لله باش يموتوا les journalistes ولا يديهم للحبس ولا يموت مناصر في المدرجات، ينعلبوها Coupe d'Afrique. ها حبيتوا تديوها انتوما، اديو la Coupe d'Afrique، بالمواقف نتاعكم المخزيه تبقى وصمة عار في تاريخ افريقيا، في تاريخ العرب، في تاريخ المسلمين. حنا الجزائر انا الرز ولا نكنو، انا الرز ولا نكنو، نقولها لك بالامازيغيه، على بالك واش هي؟ ها نتكسروا وما نركعوش، فهمتني؟ Donc والله العظيم حكيم، imaginez نلعبوا مقابله في كره القدم باش يموتوا لي الانصار هنايا ولا يصرى لهم واش يصرى لهم تما، parce que هما راهم في بلادهم. انا je préfère نحبسوا هنا. وشنو كاينه حاجة حكيم، ايوا نتلموا. هضرت على مصالحه وطنية رياضيه، هضرتها حكيم، عندي الشجاعة peut-être من بين الاصوات القليلة اللي تحب، ياك تحب كاع اللي ما يتفاهموش في ال football لازم يتفاهموا. انا والله العظيم حمدوا ربي الدراهم اللي عطى لكم رئيس الجمهورية باش نهضوا بهذه الرياضه، كونوا في المستوى. التحديات، الدراهم اللي راهم في ال football، ما لازمش غدوه نوليو البطولة الوطنية نتكلموا على الفساد، لازم نتكلموا على التكوين، نتكلموا على كيفاش نطلعوا المستوى، كيفاش نسيروا المنشآت الرياضية اللي بناتها الجزائر، ياك اللي بناتها الجزائر ما نقدروش نستحفظوا عليها. هاوليك المعطيات، لازم نخدموا وما نهضروش. التحكيم الافريقي والله ما يتبدل حكيم. وقتاش la prochaine Coupe d'Afrique؟ 2028، ومن بعد 2032، من 2032 احيانا ربي في هذا البلاطو حكيم هكذا، ولا ما راحش انت ان شاء الله كاش قناة لا لا لا. خطريه. لا لا. ياك نهضروا على سوء التحكيم هكذا. واليوم انا نختمها بحاجه، اقصاء مور. انا غاطني الجزائر parce que الجزائر c'est un grand pays du football. انا ما نخسرش بهذه الطريقة المذلة ضد الفريق النيجيري وهذا الحاكم السنغالي المرتشي وحياته. انا شوف، نداء الى السلطات نتاعي، انا والله واحد كيما حياته لازم نمنعوه من دخول الجزائر. حرام، حرام يدخل خائن كيما هذا تاع موتسيبي يدخل الجزائر، بلد الشهداء. ما لازمش يدخل هذاك البلد، بلد كيما بلد الجزائر. وصح critiquينا sportivement، وقلتها البارح باش ما نتناقضش حكيم، ما كنتش انت مع سفيان. واش قلتها كريم؟ واش قلت لك؟ قلت لك peut-être on va perdre la Coupe d'Afrique، mais فهمتني، بالماضي جبنا 17 joueurs مع زطشي وزفزاف، وجاء وليد صادي هكذا مع بيتكوفيتش، جابوا لنا 7 ولا 8 joueurs، donc on a gagné une équipe jeune. 10 سنين لقدام حكيم عندنا فريق وطني. تحيا الجزائر، انا رز ولا نكنو. السلام عليكم. طيب، ما رايك في تصريحات اللاعبين قبل ان نختم؟ لانه غدا باذن الله سافرد كل البرنامج تقريبا للطريقة الفنية اللي يلعب.